هو ايه ده يا عم؟ هو ايه ده؟ بص ايه انت كمان؟ سيبك يا حبيبي حاجة ولا ايه فيه؟
واضح. هو ايه ده اللي بيبوسوا بعض؟ مين ده اللي لمس بعض؟ هو باسمه انا ممكن اللي بيبوسه. ده ما حصلش. ده ايه؟ ده في ايه؟ طب ما هو مجوز رجال يعني شو بتعمل؟ مجوز رجال؟ طب ما تشوف يا امسيه ما يصحش كده. شوف مجوز رجال ورا تعالي شوف الامسيه فقص عليه ورا حلوه ماله ومين مالي ورا يلا يلا حبيبتي ورا ده انت ماده ده انت مستبده ده انت ماده ماده كمان اقرب تعالي شوفي يا شاشه عايزه امشي المكان ازاي يا حبيبتي انا مش ماده انا ميته يعني ايه عندك ده مش مواعيد كلامك يا حبيبي ده غلط ده غلط اتفضلي مش معايا يعني انت صغير وبتعمل كده مش معايا سيبني بقى سيبني خلاص سيبني بقى دلوقتي يعني ما كانش عمل كده سيبني بقى انا هبوس المال يا حرام عشان دي عيله محترمه اوعى بقول لك يا سيبني سيبني معلش انا خلاص طيب طب شو بدي شو بدي شو بدي شو بدي لا كده مش هسيب ده انت حيوان ده انت فتحه فتحي يا فتحي وانت فاكره ده شعرك يا بنت لا ده بس اوه ما خدت بالي بروح تحت المنيه بس اللي خدوا جاي ورا مش انت مش خاطركم لا اليوم انا تعالى هي محصلص شويه
يومنا انا معصبه. انا هوريك ازاي اصلا كده. انا هوريك معصبه ايه اصلا. عندي بارتي بيرثدي، بعمل بارتي بيرثدي وبنعمل خطوبه. يبقى انت قولي لي هعمل فيكوا ايه. تعملي ايه انا؟ نعمل ايه؟ ريلاكس. واحد واحد. شوفي تعملي ايه. ويت ويت يلا ويت ويت. بصي على حلو ازمك على حشتي. بصي يا عم انت ما افتكرتي يعني ايه مهر؟ تعرفي تعرفي الذهب اشهر مكياج في مصر والوطن العربي شخصيا هعمل الميك اب يا